السلام عليكم واهلا بكم ان شاء الله. اليوم غادي نحاول نقدم لكم واحد الشروحات في باكيت راسر براتيكمون في لي كونفيغوراسيون دو روتور سيسكو. دونك غادي نطلقوا ان شاء الله في واحد لا ماكيت في باكيت راسر ونحاولوا نديروا فيها كاع لي كوموند دو باز اللي ممكن نديروهم اول مره في ان روتور. دونك هذه هي لا ماكيت ديالنا و لاركتيكتور ديالنا. دونك فيها ان سويتش دو بي سي ان روتور وفي لو كوتي الاخر عاوتاني ان سويتش و دو بي سي وكاين ان روتور. دونك كنعرفوا ان دو ايكيبمون ريزو دو ديفيرون ناتور كنديرو فيهم ان كابل دروا، وكشفنا هنا عاوتاني لورديناتور مع لو سويتش ان كابل دروا. دونك ولا كانوا دو لا ميم ناتور كنديرو ان كابل كروازي. دونك في هذه الحاله غنحاولوا نديرو السيريال ما بين لي دو روتور. ندخلوا لو روتور ونزيدو لو ويك دو ام عفوا لو ويك دو تي اللي فيه سيريال. وغادي نغوليو على حسب باغ اكزومبل تيكون شي تمرين تيقول لك ان الكلوك ريت خصو يكون في لو روتور نور وما يكونش في لو روتور سود. دونك كنهزو مانيوالمون كنحطو الكلوك ريت، ولا درنا اوتوماتيكمون الكلوك ريت كيتحط اوتوماتيك. دونك حنا نحطوه مانيوالمون. بغينا حنا لو كلوك ريت يكون في لو روتور نور. دونك السيريال 00 السيريال 00. دونك الكلوك ريت تو سامبلومون غادي يكون هنا ها هو في لو روتور نور. ندخلو لو روتور نور. هذا هو الانترفاس ديالنا اللي غادي نكونفيغوريو فيه لو روتور. بون enable conft. هذا هو لو مود ديال الكونفيغوراسيون جلوبال اللي غادي نديرو فيه كاع لي كوموند ديالنا اللي غادي نكونفيغوريو في هذا لو روتور. بروميير كوموند اللي غادي نديرو لاين كونسول 0 password par exemple Cisco login. هذه لا كوموند هي اللي فاش كندخلو اول مره لو روتور فهاد لو مود الاولاني ديال لو كونسول كيطلب لينا ان مود دو باس. المهم غادي نشوفو واش غادي يطلب لنا مود باس ولا لا. دونك غادي ندخلو لاين vty 04 password le même mot de passe ماشي مشكل سيسكو login. دونك هاد لاين vty 04 هذا هو ديال تيلنت، يعني هاد لو روتور كيكون فيه لابليكاسيون تيلنت اللي بغينا ناكسيديو ا ديستانس كان ممكن اننا ندخلو لهاد لو روتور ا ديستانس افيك لا كونيكسيون تيلنت. دونك غادي نكزيتيو هاد لو مود وغادي نديرو لا كوموند enable. عندنا دو كوموند نقدروا نديرو enable secret password. الا درنا enable secret password المود باس ديالنا ما غاديش يبان ديال لو مود بريفيليجي، ولا ما درناش غادي يبان لينا المود باس. المهم حنا غادي نديرو enable password le même mot de passe Cisco et on va exiter. À sauvegarder la commande WR. On va dire exit. Je fous vraiment les commandes exécutent le routeur ou là. Donc tu as un mot de passe اللي هو اللي كليكون line console 0 نكتبو Cisco enable. طلب لنا مود باس كذلك في enable password. هنايا ممكن دابا نديرو اي كونفيغوراسيون ديالنا. دونك دازو عندنا اون كوموند باش كنعرفو هاد لي باسورد واش كاينين ولا لا. كنشوفوهم هي show running config. دونك show running config كنشوفو لو نون ديال لو روتور، كنشوفو لو باسورد enable ها سيسكو. هادو لي زانترفاس ديالنا اللي باقي ما تكونفيغيراوش.
ها هو اللاين كونسون زيرو لو مود دو باس سيسكو اللاين في تي واي 04 ها هو الباسورد سيسكو دونك غادي ندخلو الكونف تي وغادي نديرو لا كوموند هوست نيم باش نسميو لو روتور ديالنا دونك نسميو باغ اكزومبل نور كوم سا ولا عندنا لو روتور نورس ولا لو نون ديالو هنايا وعندنا واحد لا كوموند اخرى باغ اكزومبل بغينا هاد باش نديرو شو راني كونفيغ ما نشوفوش هاد لي مود دو باس هادو ما يبانوش يبانو انكريبتي دونك غندير واحد لا كوموند اللي سميتها سيرفيس باسورد انكريبشن دونك هاد لا كوموند سيرفيس باسورد انكريبشن غادي تكريبتي كاع لي مود دو باس كاملين اللي عندنا في لو روتور دونك غادي ندير شو راني كونفيغ ونشوفوش فريمون لي مود دو باس تكريبتا ولا لا دونك فوالا هاو انيبل باسورد مود باس تكريبتا كذلك هنايا المود باسات كاملين تكريبتا دونك هاد لا كوموند بور لا سيكوريتي سولون لا بوليتيك ديال الانجينيور اللي كيديرها في لا سوسيتي دونك يمكن انه يكريبتي كاع لي مود دو باس يمكن انه ما يخليهم باغ اكزومبل انيبل سيكريت باسورد ما يبانش له لو مود دو باس ديال لو مود بريفيليجي دونك كاين بليزيور تيب دو سيكوريتي في لو روتور هادو هما لي كوموند دو باز وما ننساوش واحد لا كوموند حتى هي اللي ممكن نعرفوها كونفتي لا كوموند بانر موتد بانر موتد فوالا هاد بانر موتد اللي هي ميساج اوف ذا داي هاد الميساج اللي كيطلع في لا بروميير اكزيكيسيون ديال لو روتور كيطلع لنا هاد الميساج ميساج باغ اكزومبل نديرو شي ميساج بونجور دونك ها هو لو ميساج ديالنا بانر موتد على سولون هذاك الانجينيور شنو بغا يدير في هذاك الميساج اوف ذا داي دونك سيسكو رول سيسكو ندخلو لو مود ديالنا كونفتي كوم سا نكونو درنا تقريبا لي كوموند دو باز الاولين اللي يمكن نعرفو في لا كونفيغوراسيون انيسيال ديال الروتور دابا تجي لا فاز باش نكونفيغورو لي زانترفاس ديالنا ديال لو روتور دونك مثلا لما كانش عندنا هاد كنا تنخدمو ريالمون بغينا نعرفو لي زانترفاس اللي في هاد لو روتور نخرجو لو مود ديالنا لو مود بريفيليجي اللي كنديرو فيه الشو نديرو شو اي بي انترفيس بريف هاد لا كوموند شو اي بي انترفيس بريف كتعطينا واحد لو ريزومي ديال لي زانترفاس اللي عندنا في لو روتور ريزومي هنايا فيه الانترفاس الاي بي ادريس وفيه الميثود دو ستات واش اوكي ولو بروتوكول دونك هادو هما لي زانترفاس اللي عندنا في لو روتور نورد عندنا الفاست ايثرنت 00 الفاست ايثرنت 01 والسيريال 00 والسيريال 001 فوالا هنايا ان زيند سافو دير ما كاينش اون ادريس اي بي باقي ما كونفيغورينا حتى شي حاجه فيزيكمون ما طالعش لو بور وكذلك يعني لوجيكمون ما كاينش لو بور داون بروتوكول داون دونك نحاول اننا نطلعوا هاد لي دو بور الفاست ايثرنت والسيريال في لو روتور نور ندخلو كونفتي انترفيس في هاد لو كا غادي نشوفو الانترفاس ديالنا عندنا بالنسبه لهاد الانترفاس هو السيريال 00 بالنسبه لهاد الانترفاس ديال الايثرنت فهو فاس 00 دونك نبداو بالانترفاس سيريال 0 0 0 اي بي ادريس وغادي نعطيو اون ادريس لهاد لو ريزو اللي غادي يكون ما بين لي دو روتور سود اي نور نعطيو باغ اكزومبل 10.1.1 voilà point 1
c'est une adresse de classe A. Donc le masque par défaut غادي يكون عندنا 255.0.0.0. Et après غادي ندير la commande no showdown. Donc il a شفنا la commande ديالنا show brief show IP interface brief. Désolé, elle a adressé le monde, configuration existait le monde, entre le monde. Show IP interface brief. غادي نشوفوا ان l'adresse Z هنايا ديال السيريال 00. دونك كما كنشوفوا هنايا هي لادريس اي بي دي زد عندنا هنايا، مي مازال عندنا ستاتيو او ليطا ديال لو بور ديال السيريال 00 باقا داون. دونك غادي ندخلو الكونف تي انترفيس سيريال 000. دونك هنا كيف ما قلنا كاين الكلوك ريت. دونك شفنا كاين الكلوك ريت هنايا، صافي دير خصنا نديرو لا كوموند ديالنا الكلوك ريت. كلوك ريت نشوفو لي فالور اللي عندنا ديال الكلوك ريت على حساب فوالا اللي بغينا. غندير 6000 مثلا 6000 64,000 غادي اكزيكوت. دونك باقي داون tout simplement غادي يبقى داون حتى نكونفيغورو لوطخ انترفاس ديال السيريال 00 ديال لو روتور سود. عاد غادي يطلع لينا الانترفاس ديالنا فيزيكمون اي لوجيكمون. دونك كنكونو هنايا كونفيغورينا الانترفاس ديالنا سيريال 000. دابا غنكونفيغورو الانترفاس فاست ايثرنت. نعاودو نتاكدو منو اللي هو 00. نعاودو نتاكدو منو 00 بيان سور. اي بي ادريس غادي نديرو اون ادريس صار 168.1.1.255.255.0. C'est une adresse de classe C. No showdown. No showdown. Donc طلع لنا لاين بروتوكول انترفيس 00 change state to app. دونك طلع لنا اب كوم سا. غنكونو طلعنا لي زانترفاس ديالنا ندوزو لوطخ كوتي في لو روتور دو سود باش نشوفو الانترفاس ديال السيريال واش غادي يطلع ولا لا. دونك بلا ما نديرو لي كونفيغوراسيون اللي ديجا درناهم هنايا نفتي. دونك انترفاس سيريال 000 IP adresse 10.1.1.255.255.0. No showdown. Donc tout simplement هنا غادي يطلع لينا الانترفاس لوجيكمون et physiquement. Donc ها هما عطاونا لي ميساج line protocol on interface 00 state to app. نديرو لا كوموند show IP interface brief. فوالا ها هو app بالنسبة للروتور دو سود وبالنسبة للروتور دو نور كذلك غادي يكون show. دونك اب. اذا شكرا على المشاهده اخواني الاعزاء.
كنتمنى ان هاد لي كوموند دو باز الاولين في الروتاج يكونوا عجبوكم وثاروا الانتباه ديالكم. اذا نخليكم ان شاء الله في الفيديو القادم اللي غادي نهضر على لو روتاج سورتو البروتوكول ريب وكيفاش نروتيو لانفورماسيون من دو ديفيرون غازو. الى اللقاء وشكرا على المتابعه.